وجاءت الأخبار عن الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام أن الإمام صاحب العصر صلوات الله عليه لما يظهر ويطلب منهم نصرته إذ يدعون أنهم شيعته، يقولون له: ارجع يا ابن فاطمة، لا حاجة لنا بك، إنما نتقي، إنما نريد السلامة والتقية، لا نريد أن تقع بيننا وبين المخالفين حروب، لا نريد هذه المشاكل الطائفية منك يا ابن الحسن. تريد لنا أن نحارب حكومات النواصب ونسقطها، ثم نفتح مكة والمدينة حتى يبايع لك في مكة بين الركن والمقام، وثم بعد ذلك حينما تنتصر وتبسط سلطتك على أرض أجدادك وآبائك تخرج أبا بكر وعمر وعائشة من القبر وتحرقهم. هذا لا نريده منك، هذه طائفية، هذا مخالف للتقية، فارجع يا ابن فاطمة، لا حاجة لنا بك، إنما نتقي. الإمام الصادق عليه السلام يقول: ولكانت التقية أحب إليهم أو إليكم من آبائكم وأمهاتكم، إلى درجة أنهم لا يتوقفون عند هذا الحد فقط، وإنما يشهرون سيفهم في وجه الإمام. ونطقت الأحاديث أن الإمام صلوات الله عليه لما يدخل إلى العراق سيواجهه 16,000 سيف من سيوف البترية. وهذا تحذير لأهل العراق: يا شيعة آل محمد في العراق، لا تستمعوا إلى فلان وعلان من الذين يضحكون على عقولكم، يقولون نحن مراجع، نحن علماء، ويريدون أن يذيبوكم ويذيبوا عقيدتكم في عقيدة المخالفين بدعوى الوحدة الإسلامية، بدعوى التقريب بين المذاهب وما أشبه ذلك، فيترضون على أعداء آل محمد ويترحمون عليهم. هذا يزلزل عرش الله غضبا، أن يترضى المرء على أبي بكر وعمر، قتلة رسول الله، قتلة فاطمة الزهراء. لا يرضى بذلك الشيعي الموالي الأصيل. إياكم أن تنقلبوا إلى البترية وأنتم لا تشعرون، تظنون هذا هو التشيع، والحال أنكم أصبحتم من الطائفة البترية. إياكم ثم إياكم، وإلا تكونون قد لا سمح الله في معرض محاربة صاحب الأمر صلوات الله عليه.